ها؟ قلت كان العرس تاعي تم 7 سنين. وماتت امك؟ ضربها وراح طاحت ماما. ديك الضربة الأولى كي زرق الدم، أنا نشد لها في الدم ونبكي، ما نعرفش صايرة. ماما تم بعد ماما جاو وفدوها، ماتت تم. هيا بقيت أنا اللي مسؤولة على خواتاتي في زوج وأنا عمري 7 سنين، سامعي؟ واه. وهو عنده أمراض نفسية، عطاولو حكم غير 3 سنين. او يا. كي تعرفي أنا مسؤولة على خوتي، اللي جات نطيبها لهم، اللي جات خيرينا 7 سنين، أختي 4 سنين والأخرى عام ونص. ما عندنا خال، ما عندنا عم. هيا tellement خافوا منا، رحت عند الشيخ في الجامع وقلت له رانا نخافوا منا، خدموا لنا الطواقي وبيبان sécurité من. تأمني خلاص وزدت 3 سنين ولا عمري 10 سنين. Imaginez سليمة، زاد دقدق الباب بعد 3 سنين. طليت هكا من الثقبة تاع الباب، نلقاه هو بعد هذا مراد اللي قتل ماما. جاي وباغي même حتى حنا يقتلنا، رافد بوزة تاع الغاز وباغي يشعلنا ويقتلنا، فاهمة؟ أيا كنت أنا كنت في عمري 10 سنين، بصح في عقلي كبيرة سافك، فاهمة؟ رفدتي مسؤولية وانتي صغيرة. وليت نتوغ ونعيط، ومنه جاو الجيران زادوا هبطوه للحبس، كي تسمعي. شحال حكموا لك يعاودوا هبطوه؟ زادوا حكموا له normalement 7 سنين. Parce que دارها بالترصد الخطرة الثانية هذه. صحيتي. هيا l'essentiel بقيت عايشة أنا وخواتاتي، علم ربي. بلاد ميكي. عايشين. يعلم ربي، l'essentiel هذه خليها عند ربي سبحانه. حبيبتي. وصلت في عمري 16 سنة، تعرفت على واحد اسمها، تعرفي ما عنديش شكون، وحدي وحدي، اسمها مراد الطبيب هذا. وانا كي تشوفيني لا جيت شابة، مانيش من باش ما انت صغيرة، كي فاهمة؟ Imaginez انا لقيت عنده كلش ولد الدار، هو كان لاباس عليه ودارهم لاباس عليهم وكلش. عاد قابل حياتي، كي نطيب حاجة نحطها في الارض ناكلها، ياكلها معايا، تعجبو. عاد كي يولد عاد ناكل، عاد هو العقل. كي من 14 سنة 18 سنة وانا عايشه معاه، عايشين في دار واحدة. جات واحد ال période حسيتو رضا تبدل، حسيتو anormal، ماهوش عادي. تعرفي المرأة تعرف العبد كي يتبدل. حسيتو بدا يجبد روحو، واش كاين ما على باليش. عيط له numéro واحد اخر، كي répondا على طول direct قال اسمع، ما قالش اسمي، فهمتي؟ عرفت كاينه حاجة عراك بيني بين خبات من صراو مشاكل، يعلم ربي المشاكل اللي صراو. في لحظة يعني ما جاني الشيطان، شتي في لحظة جاني الشيطان يخدني ويمنعلو، جاني الشيطان رحت درت عملة لا يغفر لي عليها. شي درتي؟ C'est vrai كان تفهمي الحالة اللي راني فيها غادي تفهمي بلي c'est vrai الطفلة هذه ما عندها بوها، ما عندها خوها، ظلمتها الدنيا ظلمتها. اصلا ال cas تاع ماما راها عايشة معايا، مبغاتش تنحالي، فاهمة؟ واش؟ رحت عند ال quincaillerie، شريت داك السم هذاك تاع الفار، درتولو في القهوة يا سليمة. نشفالها، جا قيل رقد، ناض مشنف عليا، قال لي ديري قهوة، درت له قهوة، درتها له، حطيتها له، حطيته شرب، ونحن نتناقشو déjà رانا نتناقشو في الهضرة. شتي لا طلي شربها direct بدا يتوجع تاني، وجهو تبدل، وجهو خضر احمر ولا anormal، كي تسمعي. ولا هو طبيب، قلت لك راه طبيب. ولا يعيط ولا واحد الحالة متوقعتش نشوفو في ديك الحالة. وليت نبكي، أنا ما نعرفش عمري 18 سنة، وليت نبكي، خلعت، هزيتو direct l'hôpital. كي وصلت l'hôpital سايمة قعد داروا له غسلوا له المعدة منا، وصل direct قال لهم راني درت عملية. هو اللي قال لهم هكا. فاقلك. ايوا هو انا اصلا كي شرب هو بدا يتوجع، قلت له راني درت لك سم، قلت له هيا تعاركنا لهم بالهضره منا كي وصلت l'hôpital قال لهم بلي راه هو دار عملية انتحارية، فاهمه؟ ما حبش عليك، ما بغاش يباصيك. هيا غسلوا له المعدة منا، قعدت 4 سوايع ما سليمة. سمعتي؟ شبلة. قعدت 4 سوايع مات. 4 ايام؟ 4 سوايع. اوه رسول الله. واو. اوه يو. كي رقعت 4 سوايع ومات، وجاو دارهم تخلطت منا مشاك يا حبي. وخوتك وين؟ خاوتك وين؟ خاوتك وين؟ خاوتك وين؟ عندي زوج خواتاتي باك، ما عنديش خواتي. وراهم؟ وراهم؟ في الدار. خليني نكمل لك. كي جاو دارهم وتلموا، بدا البكا، بدا العياط، وبدات الحكاية هكا، حتى نسمع في خالته شا قالت رضا ولدي حنا خطبنا له منا وهو مات منا. واو. خرجت كي مجنونة، عرفتي، خرجت كي مجنونة، خرجت كي مهبولة، نمشي في الطريق تاع ماشي مصدقة. دخلت للدار، دخلت لل chambre، دخلت لذاك الفنجان نشوف فيه فهمني تصاور منا إيما عجيب. ماناش نسمع فيك، بدلتي بلاصة حبيبتي. تسمعيني؟ واه دركا نسمع فيك. قلت لك imaginez عشت 21 يوم وانا مسكرة على روحي الباب، عايشة غير مع les souvenirs هذيك، عايشة غير مع الأمور هذيك، حالة ما عندي ما نكون، ما قديت درتهم كل ما خرجت. déjà أنا في عقلي مانيش normale، عييت تعبت قديت صبرت ما هبلت هبلت واحد direct la police خبرتهم. راكي تسمعي؟ واه. direct فوتوني شارع، داروا لي تخفيف العقوبة parce que هو شهد على روحه باللي هو اللي دار عملية انتحار، فهمت؟ هي كي شهدت أنا على روحي وكلش، داروا لي تخفيف العقوبة، عطوني 7 سنين. 7 سنين؟ عطوني 7 سنين، فوتها وكملتها وخرجت. Non, je te crois pas. وهذا راك هذا من ذاك تحسي حياتك مش خيرة، تحسيها لعبة، تحسيها تقولي يا ريتها ما كانتش. تحسي لقيت عندي اختي اسمها ناصرة، لقيتها توفات cancer، هذه صغيرة عليا، مش تالتة ال deuxième. سمعي؟ واه. يعني واحد ال souffrance اللي راني فيها. يعني خواتاتك خرجوا الطريق؟ لا، قلت لك اختي توفات اللي اقل مني، مش الثالثة، مش صغيرة، خلاص توفات بال cancer. جاها cancer؟ آه. والاخرى؟ اخرى مازال تزوجت وطلقت. وباباك وين راه في هاد الحكاية؟ ما كانش، مش موجود، ما نعرفش طول بابا، اللي صغيرة ما نعرف. وشحال عندك من عام دركا؟ مولات واش دخلتي للحبس ومولات واش خرجتي؟ وليت 19. ودوكا شحال عندك؟ 24. 19 20 21 22 23 24، شحال كذبتي؟ ايه وقيلا العام في الحبس 9 شهور ما ينعدش عام. لا ينعد عام، داروا لي تخفيف العقوبة وداروا لي حكاية تاع دمج كيما هكا، زادوا خفوا لي فيها، كنت شغل قتل مع الإصرار والقتل غير العمدي، القتل غير العمدي، وداروا لك la grâce، la grâce plutôt. دمج كي دمج. دمج. 24. دمج مسكينه. وقريتي في الحبس ولا ما قريتيش؟ ما قريت، ما صراحة نقرا يا سليمة. ما درتيش formation في الحبس؟ مازالني حاسة ب la souffrance، مازالني مأنبني ضميري، مازالني ما فهمتي، ما مانيش قادرة درك عايشة مع ديك الحالة تاع الفنجان تاع القهوة كيفاهم. وين راكي دروك؟ وين راكي؟ هذه في داري سنة. وباباك ما يجيش عندك؟ من خرجتي من الحبس شكون اللي لقيتيه معاك؟ خوتو زعما راهم متحلفين فيا تاع زعما يقتلوني وكل الحكاية هذيك، وانا وليت خايفة من الحاجة هادي والله. كان نصيبهم نروح لهم شغل بغيتها راحة. راكي عايشة تأنيب الضمير. آخر درجة. وكفرتي؟ وصمتي 60 يوم متابعين ولا ما صمتيش؟ درت كلش. راني في المنام نشوفه غير يضحك لي ثاني، غير يضحك لي. هو رحتي للمقبرة؟ رحت لها بصح ما نقدرش نخرج بزاف. خفتي؟ قولي. تخافي؟ مانيش خايفة على روحي، خايفتهم هما ثاني يتجرجروا. شفتي ماكش باغاتهم يتباساو على جنايتك. Est-ce que بغيت نفهم حاجة برك، يعني ال problème هنا عندك نحب نلوم، ما نعرف على شكون نلوم، نلوم على روحي، نلوم على حياتي، نلوم على شغل، نلوم على العائلة اللي ما كانش، نلوم على ديك. لومي على كل شيء. الدنيا والزمان كانوا ضدك، لومي على كلش. الدنيا والزمان اللي كانت ضدك حبيبتي. دمج مسكينة. وقريتي في الحبس ولا ما قريتيش؟ ما قريت، ما صراحة نقرا يا سليمة. ما درتيش formation في الحبس؟ مازالني حاسة ب la souffrance، مازالني مأنبني ضميري، مازالني ما فهمتي، ما مانيش قادرة درك عايشة مع ديك الحالة تاع الفنجان تاع القهوة كيفاهم. وين راكي دروك؟ وين راكي؟ هذه في داري سنة. وباباك ما يجيش عندك؟ من خرجتي من الحبس شكون اللي لقيتيه معاك؟ خوتو زعما راهم متحلفين فيا تاع زعما يقتلوني وكل الحكاية هذيك، وانا وليت خايفة من الحاجة هادي والله. كان نصيبهم نروح لهم شغل بغيتها راحة. راكي عايشة تأنيب الضمير. آخر درجة. وكفرتي؟ وصمتي 60 يوم متابعين ولا ما صمتيش؟ درت كلش. راني في المنام نشوفه غير يضحك لي ثاني، غير يضحك لي. هو رحتي للمقبرة؟ رحت لها بصح ما نقدرش نخرج بزاف. خفتي؟ قولي. تخافي؟ مانيش خايفة على روحي، خايفتهم هما ثاني يتجرجروا. شفتي ماكش باغاتهم يتباساو على جنايتك. Est-ce que بغيت نفهم حاجة برك، يعني ال problème هنا عندك نحب نلوم، ما نعرف على شكون نلوم، نلوم على روحي، نلوم على حياتي، نلوم على شغل، نلوم على العائلة اللي ما كانش، نلوم على ديك. لومي على كل شيء. الدنيا والزمان كانوا ضدك، لومي على كلش. الدنيا والزمان اللي كانت ضدك حبيبتي.